السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه، الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة يا ربي، والرزق باش ما تمنيتو يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم كوزاميه ببطاطا والكاشير. المهم داكشي اللي عندنا غادي نقضيو به ان شاء الله. نتمنى انكم تعجبكم هذه الطريقة وتجربوها وتردوا عليا ان شاء الله في les commentaires. ندوزو على بركة الله المقادير. بسم الله. هنا عندنا درت شي 4 البطاطات البنات، هنا قطعتهم هكايا، قطعتهم هاد مرصوات وقليتهم في الزيت. نتوما بغيتو تقليوها، بغيتو تدخلوها ديروها هكا مكعبات وتدخلوها للفران، المهم نتوما والذوق ديالكم. هنا عندي واحد 2 معالق باش غنصاوب la sauce béchamel، 2 معالق كبار ديال force. هانتوما عندي هنا واحد 4 الفرماجات، عندكم المربع ديروه، ما عندكمش صافي، المهم اكتفيو بهاد المثلث. عندي هاد الفرماج ديال الساندويتش حتى هو غنديرو. عندي هنا شوية ديال الكاشير لان غندير 2 طويجنات بالكاشير و2 غنخليهم عاديين. وعندي هنايا الفرماج الاحمر انا بحرا خدا ليا ولدي انا غنحكو. وعندي واحد 2 معالق ديال الزبدة باش غنصاوب la sauce béchamel. المهم انا وجدت كلشي. وعندي هنا نص لتر ديال الحليب البنات. وهادو هما المقادير. كتجي البنات لذيذة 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 بزاف بزاف، ومن الاحسن انا كنفضلها بطاطا مقلية. نتوما عندكم الدجاج ديروه، عندكم الكفيته ديروها، المهم باش ما كان ما عندكم لا كاشير لا ال thon حتى هو كيجيبها رائعة بزاف بزاف. ما عندكمش ديروا غير بطاطا و la sauce béchamel راه كتجي رائعة البنات. خوتي انا خديت هذوك الطويجنات ديال هذيك ديال هاد الكوزاميه، ها هما انا دهنتهم بشوية ديال الزبدة. المهم وجدتهم كيف ما قلت لكم، غندير 2 بالكاشير و2 غنخليهم غير عاديين. ونتمنى اللي ما عندوش هاد الطويجنات صافي يكتفي غير بالمولات، اللي عنده شي moule يديروا واحد ولا، المهم ماشي بالضروري هاد الطويجنات، ولكن من الاحسن تشريوهم لانه كيزيدها واحد تعطى واحد le charme، تجي زوينة ولذيذه بزاف بزاف هاد الطويجنات البنات. راكم عارفين الطين من كاين الفرماج من كيدخل الفران راه رائع بزاف بزاف. يلا البنات ندوزو على بركة الله للطريقة. اول حاجة خوتي هو غنبدا la sauce béchamel، هو اللي غادي نصاوبو هو الاول. بسم الله بسم الله. غندير واحد 2 معالق كبار ديال الزبدة، وغادي نديرها فوق العافية، غنشعل عليها البوطه وبقاو معايا ما تمشيو فيه. خوتي انا شعلت البوطه، غنخلي هاد الزبدة تذوب وغنزيد عليها 2 معالق ديال ال force. بقاو معايا ما تمشيو فيه. بعد ما كتبدا الزبدة كتذوب لينا، دابا غنزيد واحد 2 معالق كبار ديال ال force. خوتي الا عندكم force ديروا، عندكم مايزينا ديروها اللي كان. بسم الله. صافي دابا غنخلط مزيان. هانتوما بقاو تخلطوا. انا بديت بالمعلقه. ما غنديرش الملحة خوتي حيت غنزيد دوك الفرماجات مثلث يكون شوية مالح. المهم نتوما لا ما ديروا غير القياس ديال الملحة. دابا غنزيد نص لتر ديال الحليب. بسم الله. صافي غنخلط حتى ونخليه فوق العافية حتى يختار. المهم راه كلشي تبارك الله كيعرف يصاوب la sauce béchamel. خوتي انا غنزيد واحد قريصه ديال الملحة باش ما تجيش مسوسه بزاف، وغنزيد واحد الطريطيقه هكايا ديال البزار. خوتي نتوما عندكم الكوزه ديروها، انا ما كتعجبنيش فيها الكوزه. صافي غنبقى نحرك حتى يختار ليا هاد la sauce. ها هو بدا كيعقد. نتوما خوتي ها هي بدات تتعقد la sauce. دابا غنزيدو دوك 4 الفرماجات ها هما. بسم الله. صافي وغنخلط مزيان. ها هي بدات تختار ليا. ها هي اختارت اخوتي. خلي حتى تنحيد الصوت ونهضر، ياك؟ نسيت شوي. بعد ما اختارت ليا la sauce béchamel، ها هي كيف ما كتشوفوا اخوتي. ومن الاحسن اللي كانت عنده داك الفرماج ديال الموتزاريلا يديروا فيها، يعني هنا يلوح فيها داك، يحكوا ويلوحوا فيها. المهم انا غنشد هاد la sauce غادي نقسمو على جوج، يعني النص الكثير هو اللي غنخليه في داك الطبسيل، وهاد الشويه غادي نخوي فوق منه هاد بطاطا. ها نتوما كيف ما كتشوفوا. المهم راه الفيديو شارح نفسه، الا نسيت شي حاجة راه كلشي في الفيديو البنات، وانتوما راكم لكم الاختيار باش اللي كان عندكم ديروا به هاد الكوزاميه. تجيب الخضرة، تجيب الطون، الكاشير، الدجاج، la dinde، اي حاجة اللي موجودة في الدار اللي ما متوفرة. المهم صافي انا خديت هاد الطويجنات بعد ما كيف ما كتشوفوا رانا déjà سبقتهم هما الاولين، دهنتهم بالزبده، وغندير فيهم واحد جهد معلقه كبيرة ديال la sauce béchamel كيف ما كتشوفوا هكايا. غادي غنبسطها شوية وغنشد داك القياس ديال البطاطا وغنفرقوا على دوك الطويجنات بربعه. المهم راكم كتشوفوا. وهاد الطريقة البنات بان كديروا بطاطا ولا اللي كانت تخلطوا كامل في la sauce béchamel، كيعطيها واحد التعليكه واحد البنه روعه روعه روعه. صافي ها نتوما اخوتي، صافي بعد ما كملت ها نتوما انا دابا غادي ندير داك سميتو هذوك جوج طويجنات غندير فيهم الكاشير. بقاو معايا ما تمشيو فين. بسم الله غادي نحل داك ال fromage sandwich، كيعطي حتى هي واحد البنه زوينة اخوتي. هانتوما انا غندير دابا شوية الكاشير، جوج شي باغي الكاشير بغاو فيهم الكاشير، وشي ما بغاش الكاشير بغا غير بطاطا بوحديتها. وبجوج هما خوتي كيجيو واعرين ولداد. وهادي راه ماشي غير ديروها، انا كنديرها في رمضان، كنديرها بلا رمضان، يعني العشاء الغدا اللي قسم الله. المهم كتجي رائعة. صافي غادي درت فوق من هذاك الفرماج المربع ها نتوما كيف ما كتشوفوا. ودابا غنزيد فوق من هذيك la sauce béchamel اللي خليتها قبل، غادي نديرها وفوق منه بعد ما غنحك الفرماج. بسم الله انا دابا خديت داك la sauce béchamel انا كنديرو فوق من الفرماج وفوق ديك البطاطا وكلشي. صافي غادي نحاول باش غادي نديرو على الجناب، يعني نوزعو على كامل داك الحشوه اللي عندي في الوسط، غادي نوزعو على كامل هاد la sauce اللي باقي عندي. وبقاو معايا ما تمشيو فين. خفتي خوتي اليوم صباح عندنا واحد الحرارة مفرطة، وعرفتو رمضان والنهار طوال وبنتي سخفات، يعني راه عرفتي ما نقول لكمش. والحمد لله الله يلطف بينا يا ربي. صافي بعد ما حكيت داك الفرماج غندير غير القياس الفوق هكايا، وهي راه سر هاد الكوزاميه هو الفرماج، كتجي لذيذة لذيذة بزاف بزاف. صافي المهم نخليكم وغندخلها ان شاء الله حتى يقرب يودن، تبقى له شي 10 دقائق، لحقاش 5 دقائق كاع ما نكثروش البنات، لان كلشي فيها طايب، غير داك الفرماج غير يحمر يتلون يولي ذهبي. وغادي نخرجهم ان شاء الله، غنحطهم نيشان فوق الطبلة حيت يبغيوهم ياكلوهم سخان. وها نتوما هما كيجيو كيشهيو اخوتي، كيجيو رائعين وكيجيو على مزويناتهم ولداد لداد لداد بزاف بزاف. نتمنى انكم تجربوهم وبقاو معايا ما تمشيو فين، راه هما واحد الطريقة وساهلين وفي المتناول، يعني ما كيبغيوش ما فيهمش بزاف ديال الخدمة. يلا بسلام عليكم، ونخليكم ان شاء الله ملي غادي نخرجوا من الفران. خوتي ها هما كي تيجيو على مزويناتهم ولداد لداد. واسمحوا لي رانا نسيت ما صورتهمش، كيف ما خرجتهم من الفران حطيناهم طرنا بهم، طاروا بهم الدراري. وبسلام عليكم ان شاء الله، فيديو جديد ونهار جديد. وسمحوا لي تنعاودهم ان شاء الله، وجربوهم وما غاديش تندموا عليهم، ونخليو لي les commentaires.